اللي ما يحب يشحن جواهر فري فاير مجانا، وكل هذا بس بضغطة زر وحدة. فأنا اليوم بعد بحوثات واستنتاجات كثيرة قدرت أحصل على موقع موثوق 100% انه هو ينطيك جواهر فري فاير مجانا. يلا نروح نسوي شرح للموقع ونقول لكم let's go. هسه تدخلون على جوجل، تكتبون موقع اونو. هسه ما يفرق بالانجليزي او بالعربي. هسه أنا كتبت هنا بالعربي موقع اونو، اول رابط اللي هو هذا، نضغط عليه وانا دخلت على الموقع وفتح. هسه انا ايش راح اسوي؟ خلينا نسوي لكم الشرح سريع. هاي هنا المكتوب اجمالي كسب النقاط، هاي النقاط اللي انت قدرت تجمعها يعني خلال دخولك للموقع وخلال اللعب اللي داخل الموقع، اكو العاب تلعبها حتى ينطونك نقاط. وهسه راح اسوي كلهن شرح واحدة واحدة. هاي الاولى اجمالي كسب النقاط، يعني النقاط اللي عندك. النقاط المستردة هاي يعني شنو؟ يعني قل النقاط اللي انت صرفتهن من النقاط اللي انت عندك. اعتقد وصلت الفكرة. فتجون على هذني شريطات اللي هنا الفوق، ما اعرف شنو هنا، تضغط عليهن يطلع لك، يطلع هنا عندنا كوبونات ما اعرف شنو هو، وعندنا النقاط الذهبية يستردها من تريد تشحن. هسه راح كلهن نجي لهن. فاحنا هنا الشيء اللي راح نحتاجه اللي هو العب واكسب. شنو هاي العب واكسب؟ تضغط عليه وتدخل العب واكسب. هذا يقول لك العاب موجودات هنا، مثل هاي لعبة راكب الكثبان ما اعرف شنو هو، وهاي كرة الراقصة، وهاي لعبة القفز للأسفل، والعاب كثيرة باول هنا. فأنت تختار أي لعبة أنت تعجبك، مثلا أي لعبة يعجبك. مثلا احنا نقول هذا القفز المنجم. هذا هسه مثل ما تشوفون طقينا start، تقول لك هسه شو نسوي لازم. افتهمت اللعبة، يعني هسه تلعب شلون ما هسه اللي ما اريد العب واخذ وقت. فهنا انتم تلعبون، هنا لعبتوا مثال ايش راح تحصلون من تلعب؟ تجي ردود على نفس هاي لوحة القيادة، تضغط عليها ترجعك هنا، تجي على هاي لوحة القيادة. هاي النقطة اللي انت مثلا تو لعبت اللعبة اخذت لك فرد نقطة. هسه هنا مثلا مو كان عندي واحد لازم يصير اثنين، عدل لو لا؟ خوش. فهسه انت راح تقول مثلا جمعية النقاط مالتي شلون راح اقعد واقدر اشحن؟ فتجي هنايا على شنو اللي يسترد، هاي هنا مكتوب يسترد. شوف طبعا يعني عندك هنا جواهر فري فاير، هاي مكتوب الماس فري فاير، 210 ماسة، تقول لك ب6000 نقطة. يعني انت اذا قدرت تجمع لك 6000 نقطة راح ينطونك 210 الماسة وجوهر. هنا عندك الولايات المتحدة $10 بطاقة بلاي ستيشن. هاي هنا مالت بطاقات بلاي ستيشن، عندك بطاقات جوجل بلاي، كل شي كل شي. حتى جماعة البوبجي هم اكو شحن شدات بوبجي لهذا الموقع. فهاي وضع، ما اعتقد اكو شي ثاني. واللي هنا نوقف الفيديو، ورابط الموقع مخلي لكم بالتعليق المثبت، ونشوفكم بالفيديو الجاي، وفي امان الله.